تنطلب من الحكومة واعضاء الحكومة حتى واحد ما يخرج يتواصل، يسكتوا. هذا ماشي وقت الكلام دابا، لانكم الا هضرتوا راكم كتزيدوا تعمقوا الجروح، لان كنتوا تتكلموا هذه سنوات، ولكن كنتوا ملي كتكلموا غير كتبيعوا الارقام وفخور. دابا رجعتوا كتقولوا حنا اخطانا، حنا فشلنا، حنا مستعدين باش نديروا. ويلي، واش حنا دابا في حمله انتخابية؟ راه حنا في نهاية الولاية. فالمرجو، ارجوكم اعضاء الحكومة، باش تصفى الامور ونستأنفوا العمل ديالنا والبلاد ديالنا، يعني نلقاو حلول لهذه المشاكل هذه. وانا لا ادعي انني عندي حلول، لكن باش نلقاو حلول ارجوكم، استعطفكم، اناشدكم انكم ما تدخلوش التدخلات ديالكم، فهي كتستفز المواطنين، لان للاسف تدخلاتكم مستفزة، باش ما نزيدوش نعمقوا الجروح وما نزيدوش نديروا تهيج. راه الكلام ديالكم والتدخلات ديالكم تهيج، تستفز. راه حتى اللي ما احتجش كيبغي يخرج يحتج ملي كيسمعكم كتكلموا. فارجوكم مرة اخرى تدخلوا بالعمل ديالكم ماشي بالكلام. لكن دابا اللي مطلوب في بلادنا هو تبقى احتجاجات سلمية وننجحوا في هذه المرحلة هذه، ننجحوا اننا نحافظوا على بلادنا، نحافظوا على ممتلكاتنا ومؤسساتنا والهبه ديالنا. ما تضحكوش فينا العديان، ما تضحكوش فينا العديان اللي كينتظرونا، عديان او منافسين او غيورين منا، ما تضحكوهمش فينا، ما نرضاوش حنا. خليونا راسنا مهزوزين، حيت راسنا مهزوزين وغنبقاو ان شاء الله راسنا مهزوزين.